بسم الله الرحمن الرحيم. اخواننا الاعزاء الطلبه. هنسجل بقى محاضرات ان شاء الله الكريم نظرا للظروف الحاليه. وهنسجل محاضرات الكلينيكال هنرفعها لكم ان شاء الله الكريم على جروبس، ان شاء الله الكريم تستفيدوا منها. المحاضره النهارده عن الهارت ساوندز اند ميرمر، اللي هو الجزء الاصعب في الكاردياك اكزامينيشن، اللي هو الهارت ساوند اند ميرمر. هو مش اصعب ولا حاجه، هي قصه بس ان انت تبقى ماشي سيستماتيك. whenever you are systematic في اي حاجه في الكلينيكال هتلاقي الموضوع سهل جدا. انما جاست الناس اللي كانوا شافوا المحاضرات معايا، مشكله صعبه جدا في الاكزام ان انت بتحاول remember the items. انما whenever you are filling in the space، يعني انت حافظ الايتمز وبتحط filling in the space، يعني عارف في الهارد ساوندز اند ميرمر ان انت هتسكلتيت فور ساوند زي ما هنتكلم دلوقتي، for the sounds and additional sounds and the murmur and rub. ففي 4 ايتمز لازم تفولفيل ال4 ايتمز. الساوندز هتسمع الفيرست اند سكند هارد ساوند، الاديشنال ساوند هنقولهم and so. ف whenever you are systematic الدنيا هتبقى سهله ان شاء الله الكريم. دي الايفنتس اوف ذا كاردياك سايكل، انا دايما كنت احب اشرحها في الكلينيكال. الكاردياك سايكل ايفنتس بتبدا اتس كاردياك سايكل، احنا قايلين ان هي سايكل، ف whenever it start whenever it's end، مش مفيش. السايكل is a cycle. فالفيرست heart sound is made by the closure of the mitral valve and the aortic valve اللي هو ده، followed by an isometric contraction phase during which the ventricle is a closed chamber with contracting aiming انه open الاورطه على الليفت سايد او البلمونري على الرايت سايد. فدي زي isometric contraction phase. and then a rapid ejection phase. الدم اللي بيبقى ejected من الفنتريكل للفاسكولار كوندوي اللي هو الاورطه او البلمونري بيكريت سم بريشر. البريشر ده بيقلل البريشر جريدينت، فنخش في سلو ايجكشن فيس. اول ما يحصل ايكواليزيشن للضغط في الفنتريكل والكورسبوندنج ارتري، يعني ليفت فنتريكل والاورطه، رايت فنتريكل والبلمونري ارتري، يحصل closures of the aortic and pulmonary valve فيعمل second heart sound and this is systole. يبقى السيستول بيبدأ في الكاردياك سايكل بالclosure of the mitral valve in the left side، او هنتكلم على left side. mitral valve isometric contraction phase, opening of the aortic valve which is usually a soundless process, rapid ejection phase, slow ejection phase and then closure of the aortic valve. الكلام ده بيحصل نفس الكلام على الرايت سايد بس بتغيير الاسماء من الاورطه للبلمونري ومن الميترال للترايكاسبيد. اول ما يقفل الاورتيك فالف هنا ويعمل السكند هارت ساوند، الفنتركل التاني يتحول لكلوز تشامبر، بس هنا الايم مختلف، الريلاكسيشن. الريلاكسيشن ليه؟ عشان البريشر في ذا كورسبوندينج اترياي اكسيد البريشر عن الفنتركل فيحصل فيلنج للفنتركل، فهيخش برضه في ايسومتريك ريلاكسيشن فيس. الايسومتريك ريلاكسيشن فيس تنتهي عند مين؟ عند الاوبننج اوف ذا ميترال فالف على الليفت سايد والترايكاسبيد فالف على الرايت سايد. يحصل رابيد فيلينج فيس، a phase that during which blood flow from the atrium to the ventricle is rapid. البلاد اللي بينزل من الاتريوم للفنتركل ده بيكريت some pressure طبعا في الكورسبوندنج ventricle، فيبقى يخش في slow filling phase. and last part is atrial systole اللي هو الاتريال كيك، اللي فيه الاتريوم بيجكت last part of the blood اللي في الفنتركل. واحدة من الحاجات المهمة اللي لازم تبقوا عارفينها انه the function of the aim of each chamber of the heart is to get rid of the blood، تخلص من الدم بأي طريقة أيا كانت. عشان كده مثلا في الميترال ريجيرج الليفت فنتريكل مش بيجكت البلاد في الاورطه، بيجكت البلاد ريتروجريد في الميترال فالف. هو المهم ان each chamber تخلص من الدم. يبقى دي الكاردياك سايكل rapidly وريكاب it. S1 is closure of the mitral valve, isometric contraction phase, opening of the aortic valve, rapid ejection phase, slow ejection phase, then closure of the aortic valve, isometric relaxation phase, opening of the mitral valve, rapid filling phase, slow filling phase, atrial contraction, ventricle has been filled again, and then contraction, mitral valve, and S1. زي ما قلت لحضراتكم انه كلمة mitral تتبدل بكلمة tricuspid، وكلمة aorta تتبدل بكلمة pulmonary.
This is the events مرسومة عند حضراتكم، اللي هي اللي انا لسه قايلها دلوقتي، اللي هو الفنتريكولار سيستول والفنتريكولار دايستول، الكلام اللي احنا لسه قايلينه، وال التشينجز في الكاردياك سايكل. ده الفنتريكولار دايستول، الاتريوم بيكونتراكت يفل الفنتريكل، بعد كده الاتريال سيستول، الاتريوم يكونتراكت to complete the filling، وبعدين closure of the valve isometric contraction phase، وبعدين opening of the aorta and pulmonary. This is the pulmonary and this is the aortic valve to eject the blood. Whenever you are auscultating, you have to look for the different areas of the auscultations. أربعة main areas of the auscultation plus the A2 اللي هي الإربس point. السكند right space is the aortic area. Second left space is the pulmonary. Lower part of the sternum to the left اللي هي fourth space, it is the tricuspid area, and the mitral area is the area of the apex. الapex اللي هو most palpable visible point of pulsation. Plus the third left area which is Erb's point بتاعت second aortic area. زي ما قايلين دلوقتي الميترال فالف اللي هي الابيكس، الفيفث ليفت سبيس within the midclavicular line، pulmonary valve، الاورتيك فالف، الفيرست اورتيك اريا والسكند اورتيك اريا، والترايكاسبيد فالف. This is the basics of the heart sounds and the additional sounds والترمينولوجي بتاعها. الكونتنت اوف ذا auscultation احنا لسه قايلين دلوقتي. الكونتنت انا have to comment او to make a comment on the heart sounds and additional sounds and the heart murmurs and if there is pericardial rub or not. خلينا بمنتهى الصراحه كده، ما فيش عيان تقريبا هيجي لك في الامتحان عنده بريكارديال راب، لان البريكارديال راب دي ساكيوس سيتويشن صعب قوي انه ينزل الامتحان. لكن انت بتقول no pericardial rub here عشان to learn to inform the examiner that you search for the pericardial rub، مش عشان العيان هيبقى عنده pericardial rub. طبعا العيانين مش هيبقى عندهم pericardial rub، لكن whenever you are saying at the end of your comment انه الهارت ساوند شكلها كذا والاديشنال ساوند شكلهم كذا والميرمر شكله كذا and there is no pericardial rub، انت you are informing the examiner او you are paying the attention of the examiner that you search for the fourth point of the content of the auscultation. نبدأ بالهارت ساوندز. احنا قايلين هارت ساوند، اديشنال ساوندز، ميرمر اند راب، هارت ساوندز. لما نيجي نتكلم على الفيرست هارت ساوندز you have to know the factors which determine the intensity of the first heart sound. يعني الفيرست هارت ساوند ده ايه الفاكتورز اللي بتأفكت الانتنسيتي، عشان بعد كده ساعتك لما تلاقي الفيرست هارت ساوند اكسنتويتد ان مايترال ستينوزس تبقى عارف ليه. انما من غير ما تبقى فاهم الفاكتورز مش هتبقى عارف ليه هو اكسنتويتد. هتبقى عارف ان المايترال ستينوزس بيعلي الفيرست هارت ساوند، جميل، لكن ليه؟ في ثلاث حاجات بيعلوا الفيرست هارت ساوند. واحده is very logic، السيكنس اوف ذا mitral valve leaflet within limits. يعني ايه؟ يعني لما تضرب كتابين على بعض غير لما تضرب ورقتين. لما تضرب ورقتين مش هيطلعوا ساوند عالي، لكن لما تخبط كتابين في بعض هيطلعوا ساوند عالي. لما تاخد مجلدين هيطلعوا ساوند اعلى واعلى. لكن within limits لان الفالف ليفلت لما تبقى ثيك قوي ممكن ما تتحركش خالص. فالسيكولي اوف ذا inflammatory process of the mitral valve بتاعت الروماتيك فيفر بتعمل ثيكنس في ذا mitral valve. الانفلاماتوري بروسيس بقى والحاجات الانفلاميشنز والقصه دي كلها فيعمل ثيكنس، فيزود الثيكنس في ذا mitral valve. السكند بوينت is the position of the valve leaflet at the end of the stone. يعني ايه؟ يعني لو ساعتك قفلت الباب بنفس القوه من زاويه 30 وبعدين قفلته من زاويه 45 وبعدين قفلته من زاويه 60، هتلاقي انك كل ما تفتح الزاويه كل ما الباب يعمل صوت اعلى. اي مين ان كل ما الميترال فالف ليفلت تنزل تحت في الفنتركل كل ما هتتحرك مسافه اطول عشان تقابل بعض. فالبوزيشن ده فالف the lower the valve position the higher the first heart sound. اتمنى انها تكون واضحه. كل ما تقفل الباب من زاويه ابعد كل ما يعمل صوت اعلى، وكل ما تقفل الباب من زاويه صغننه خالص يعني اكنك فاتح الباب حاجه صغننه مش هيعمل صوت، لانه الفالف ليفلت ما اتحركتش كتير.
وده برضو فولفيلد في مين؟ في الميترال ستنوز. الميترال ستنوزز بيعمل الميترال ستنوزز بيعمل ليفت فنتريكل ان فلو تراك اوبستراكشن، فما بيخليش الفنتريكل يملى بسهوله، فالليفت اتريم يكونتراكت فيجرسلي، فينزل الفالف ليفلت تحت قوي في الفنتريكولار كافيتي، فلما يجي يتحرك الفنتريكل ويكونتراكت يحرك الفالف ليفلت مسافه اطول. الريت اوف رايز اوف ذا فنتريكولار بريشر دي بقى بمنتهى البساطه هنمثلها برضو بقصه باب. بس تخيل ان الباب ده بيقفله هوجن وحضرتك بتقفله، اكيد يعني هوجن هيعمل صوت اعلى، يعني ما هو هوجن بقى قوه عضلات. فنفس القصه، كل ما الفنتريكل يبقى اقوى كل ما هيزق الميترال فالف ليفلت لفوق اقوى، وكل ما الفنتريكل هيبقى اضعف كل ما هيزق الفالف ليفلت اضعف. مين البيست اكزامبل اوف ذا اكسنتويتد فيرست هارت ساوند؟ الميترال ستينوز. ليه؟ اولا الفالف ثيكر ذان نورمال، اتخن من الطبيعي، ماشي. ثانيا البوزيشن اوف ذا اند اوف ذا دايستول تحت خالص عشان الليفت اتريوم بريشر داس جامد على ثالثا الفنتركل قوي، الفنتركل مش ضعيف، فالريت اوف رايز از مينتيند، وساعتها هيبقى الفيرست هارت ساوند اكسنتويت. طب مثلا في التاكيكارديا ليه الفيرست هارت ساوند يبقى عالي ايا كانت التاكيكارديا بقى سببها سايروتوكسكوزس او وات ايفر؟ عشان التاكيكارديا بتشورتن الدايستول فتخلي الفيلنج قليل، وفي نفس الوقت التاكيكارديا بتزود الابنفرين والكاتيكولامينز فبتزود الكونتراكتيليتي لكن مش هتزود الثيكنس. مش لازم يعني الفاكتورز الثلاثه يبقوا موجودين عشان الفالف يبقى ثيك. طيب في البراديكارديا وات ايفر ده براديكارديا سببها ايه؟ فيرست ديجري هارت بلوك مثلا، يبقى انت طولت فتره الدايستول قوي فخليت الفالف ليفلت تاكوار ا هاير بوزيشن فيتحركوا مسافه اقل، فيبقى الفيرست هارت ساوند از ليتل بيت مافلد في الحاجات دي. طب الميترال ريجيرش الفالف ليفلتس از اواي فروم ايتش اذر، ما هماش كوابيتنت فالفز ليفلت، وفي نفس الوقت الميترال فالف الريجيرج دوت بيخلي الفوليوم ديستنشن بتاع الليفت فنتركل فالليفلت اكواير هاير بوزيشن. لو حضرتك مريت بقى على اسباب الاكسنتويتد والمافلد فيرست هارت ساوند لازم هتلاقي واحد من الفاكتورز دي موجود او مضروب عشان يعمل اكسنتويشن او مافلنج ذا فيرست هارت ساوند. السكند هارت ساوند بقى القصه مختلفه شويه، لان السكند هارت ساوند اللي بيقفلوا مين؟ last part of the blood that has been ejected from the ventricle، يعني اخر شويه دم طلعوا من الليفت فنتركل دخلوا الاورطه هم اللي هيرجعوا يروحوا قافلين الاورتيك فالف، لان الاورتيك فالف بيقفل من فوق لتحت والبلمونري فالف بيقفل من فوق لتحت، يعني شويه الدم الاخيره اللي بتتزق من الفنتركل للكورسبوندينج ارتري هم دول اللي بيقفلوا، وهم راجعين لورا يروحوا خابطين الفالف ليفلت. فالسكند هارت ساوند غالبا بيعتمد او مينلي بيعتمد على البريشر في الكورسبوندينج ارتري، فتلاقي السيستميك هايبرتنشن يعمل اكسنتويشن في السكند هارت ساوند على الاورتيك اريا، البلمونري هايبرتنشن يعمل اكسنتويشن اوف السكند هارت ساوند على البلمونري اريا. To recap it again, الفيرست هارت ساوند is loop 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 loop. ليه two components، mitral component here على الابيكس and tricuspid component على الليفت lower sternal. ايه الحاجات اللي بتأفكت الفيرست هارت ساوند؟ لسه قايلينهم دلوقتي. الحاجات اللي بتinterfere with the factors that mentioned before، لسه قايلينهم دلوقتي. الحاجات اللي بتinterfere يعني امتى يبقى quiet او muffled، low cardiac output، poor left ventricle function، long PR، mitral. شوف حاطط هنا بقى الكالسيفيك mitral stenosis ليه؟ عشان هنا الفالف ليف ما بتتحركش خالص، عشان كده قايل لك thickness of the valve within limits. allowed بقى increase cardiac output، large stroke volume، mitral stenosis، short PR interval. امتى يبقى الفيرست هارت ساوند فاريبل؟ لما تبقى الحتت دي فاريابيليتي، يعني الاتريال فابريشن والكمبليت هارت بلوك الدايستوليك تايمنج از فاريبل، فعشان كده الفيرست هارت ساوند يبقى فاريبل. وطبعا في الاكسترا سيستول السكند هارت ساوند از دب دب، يبقى الفيرست هارت ساوند از لب لب لب، السكند هارت ساوند از دب دب دب. So the cardiac cycle is lub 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 lub. This lub is the first heart sound. Dub is the second heart sound. Lub lub lub. Something else more in the second heart sound is
الابنورماليتي زي ما احنا قايلين دلوقتي في السكند هارت ساوند اتس كوايت في اللو كارديك اوتبوت والاورتيك ريجرش. هنا شوف لاود فين في السيستميك هايبرتنشن، الاورتيك كومبوننت والبلمونري كومبوننت في البلمونري هايبرتنشن. حاجه بقى مهمه اللي هي السبليتنج اوف ذا second heart sound. السبليتنج اوف ذا first heart sound is something to be understood بمنتهى السهوله ان شاء الله الكريم. هنشرحه بمنتهى البساطه. يعني ايه سبليتنج في second heart sound عشان نفهم يعني ايه وايد سبليتنج وفيكس سبليتنج و ريفرس سبليتنج. هقول لك الحاجه المهمه اللي هي بيسموها الكارفيلو مانوفرز او الافكت اوف ريسبيريشن على الكارديك سايكل. يعني ايه الافكت اوف ريسبيريشن على الكارديك سايكل؟ normally with deep inspiration ركز معايا with deep inspiration يعني لما بتاخد نفس عميق ايه اللي بيحصل؟ النيجاتيفيتي في ذا انترستاتيك بريشر بتزيد از نيجاتيفيتي يعني يبقى مور نيجاتيف فيزود الفينس ريتيرن، فالدم اللي رايح للانفيريور فينا كيفا والسوبيريور فينا كيفا يزيد، الدم اللي رايح لرايت اتريوم يزيد، الدم اللي رايح للفنتركل يزيد، الدم اللي رايح لللنج يزيد، الدم اللي راجع من اللنج للليفت سايد ليفت اتريوم يقل. طب ليه بقى؟ لان البلمونري فاسكولار كاباسيتنس زادت، ما هو انت زودت النيجاتيفيتي فشديت على الفيزلز. لما تشد على الفيزلز انت تزود الكاباسيتنس بتاعها. صحيح الدم اللي جاي له من الرايت سايد زياده لكن الكاباسيتنس بتاعت البلمونري فاسكولار بيد زادت، فالدم اللي رايح للليفت سايد يقل والدم اللي رايح للليفت فنتركل يقل. طب وات ويز اكسبيريشن اوبوزيت از ذا سيم. طب مع الاكسبيريشن الانتراسوراسيك بريشر يقل، النيجاتيفيتي تبقى قليله، الفينس ريتيرن السوبير فينا كيفا والانفيريور فينا كيفا يقل، الدم اللي رايح للرايت اتريوم والرايت فنتركل يقل، الدم اللي رايح لللنج يقل. طب الدم اللي راجع من اللنج الليفت سايد يزيد. ليه؟ عشان انت عملت سكويزنج للدم اللي انت عملت له بولينج في الانسبيريشن، فالدم اللي رايح للليفت سايد يزيد. القصه دي اسمها كارفيلو مانوفرز او كارفيلو افكت او وات ايفر ريسبيراتوري افكت على الفينس ريتيرن. الكلام ده ما يفرقش مع الليفت سايد اللي هو الاورطه، انما يفرق مع مين؟ مع الغلبان اللي هو البلمونري ده غلبان شويه، البريشر فيه قليل شويه فيحصل سبليتنج. يعني ايه؟ يعني النورمال فيسيولوجيكال سبليتنج ان الاورتيك كومبوننت اوف ذا سكند هارت ساوند اللي هو السهم الاطول ده الفيرست هارت ساوند مالناش دعوه بيه. الاورتيك كومبوننت اوف سكند هارت ساوند يسبق البلمونري كومبوننت بحاجه صغننه خالص. الاورتيك كومبوننت اوف ذا سكند هارت ساوند يسبق البلمونري كومبوننت بحاجه صغننه جدا جدا. حلو. طب لما البني ادم الطبيعي ياخد نفس عميق الدم اللي رايح للرايت سايد زاد عن الطبيعي، فالبلمونري كومبوننت اللي كان متاخر اتاخر شويه كمان. خلي بالك الكلام ما تقوليش الاورتيك كومبوننت بيجي بدري عشان الدم اللي رايح للليفت فنتركل قل. لا، الليفت فنتركل لا بيفرق معاه كتير الدم اللي جاي له زياده ولا الدم اللي جاي له قليل، الا لما يبقى يكون ديسيز. انا بتكلم على النورمال. فايه اللي يحصل؟ ان البلمونري كومبوننت يتاخر شويه فيحصل سبليتنج. عشان تسمع السبليتنج ده تروح فين؟ مش هتسمعه في اي حته، انت هتسمعه في الاريا الوحيده اللي يتسمع عليها البلمونري اورتيك كومبوننت اللي هي مين؟ البلمونري اريا. طب ليه ما اسمعوش على الايبكس؟ اصل اللي انت بتسمعه على الايبكس السكند هارت ساوند اللي بتسمعه على الايبكس ده الاورتيك كومبوننت، واللي بتسمعه على التراكيزبت اريا ده الاورتيك كومبوننت. اصل الاورتيك كومبوننت هو الاقوى، فالاورتيك كومبوننت اللي هو ينفع يروح لمين؟ لاي حته في البريكارديوم. لكن البلمونري كومبوننت بما انه الاضعف يبقى لوكالايزد. طب انت عشان تشوف الاثنين تروح فين؟ تروح للحته اللي فيها لوكالايزد، تروح للحته بتاعت البلمونري. ما ينفعش تروح لحته فيها اورتا، انت هتسمع الاورتا لوحده. فلو سمعت على الاورتيك اريا هتسمع اورتيك كومبوننت بس، على الايبكس اورتيك كومبوننت بس، على الترايكاسبيد اورتيك كومبوننت. طب انا عايز اسمع البلمونري كومبوننت اروح للبلمونري اريا فاسمع الاورتيك اريا الاورتيك كومبوننت والبلمونري كومبوننت على الاورتيك. اصل الاورتيك كومبوننت بيروح للبلمونري فتسمع السبليتنج. هو السبليتنج ممكن يبقى فيسيولوجيكال، ممكن يبقى فيسيولوجيكال في الناس الكبار شويه فوق 60 70 سنه ممكن يبقى فيه شويه سبليتنج وايدنج ذا سبليتنج. السبليتنج يجيت وايدر وذ انسبيريشن لما العيان ياخد نفس يحمل على الرايت سايد. واحنا لسه قايلين من شويه ان الفانكشن اوف each chamber of the heart is to get rid of the blood. فانت لما تودي له دم اكتر وهو اوريدي متاخر شويه يتاخر اكتر والسبليتنج يجيت مور وايد. طيب الوايد فيكسد سبليتنج، الوايد
فيكسد سبليتنج. الوايد فيكسد سبليتنج ده ايه بقى؟ الوايد فيكسد سبليتنج انه في اكساجريشن، سوري، الوايد فيسيولوجيكال سبليتنج، سوري، الوايد فيسيولوجيكال سبليتنج، لسه هنتكلم عن فيكسد سبليتنج دلوقتي. It is just an exaggeration of the normal phenomena. يعني لو لاحظت كده الفرق ده اكبر من ده شويه، البلمونري كومبوننت متاخر شويه، وديورنج ذا انسبيريشن اتاخر اكتر واكتر، ازيف ان انت اخرت البلمونري اكتر زياده كمان، بس انت حافظت على الريليشن مع الريسبيريشن. يعني السبيتنج بيجيت مور وايدر ديورنج اسبيريشن ومور كلوزر ديورنج اسبيريشن although it is exaggeration than the norm. ايه اللي يعمل كده؟ البلمونري كومبوننت يتاخر زياده كمان. طب وايه اللي ياخر البلمونري كومبوننت؟ افتكرهم معايا كده بسهوله. كهرباء قطعه رايت باندل برانش بلوك، سكه ساده بالمونري ستينوزس، عضله بايظه رايت فنتريكولار فيلير. يبقى لو الكهرباء بتاعت الرايت فنتريكل قطعت، الرايت باندل برانش بلوك، او السكه ساده بالمونري هايبرتنشن او بالمونري ستينوزس، او العضله بايظه، يبقى الرايت فنتريكل باظ. يبقى السبيتنج جيت وايدر ذان نورمال، بس with the same relation to the respiration. يعني splitting get more wider during the inspiration. طب ايه الريفرس سبيتنج بقى؟ الريفرسنج سبيتنج الكبير اتاخر، اللي هو الاورتيك كومبوننت. الاورتيك كومبوننت الكبير اتاخر. ليه بقى الكبير اتاخر؟ نفس الكلام، عضله بايظه، سكه ساده، كهرباء قطع. طب ايه الكهرباء اللي قطعه؟ ليفت باندل برانش بلوك. طب ايه السكه اللي ساده؟ ليفت فنتركل اوت فلو تراك اوبستراكشن، كواركتيشن اوف اورتا، سيستميك هايبرتنشن، اورتيك ستينوس، عضله بايظه، ليفت فنتريكولار فيري. الاورتيك كومبوننت اتاخر بقى، فبدل ما الاورتيك كومبوننت كان بيجي هنا، هيتاخر شويه وهيجي متاخر خالص. فالبلمونري كومبوننت يسبقه، لا البلمونري كومبوننت ما سبقش، عشان خاطري البلمونري كومبوننت ده الاورتيك كومبوننت هو اللي اتاخر، فالاورتيك كومبوننت ابارنتلي بقي بدري. طب لما العيان ده ياخد ديب انسبيريشن، ايه اللي يحصل؟ البلمونري كومبوننت يبقى لودد بانكريز بلاد فلو. ما احنا لسه قايلين الافكت اوف ريسبيريشن على القصه، انه الانسبيريشن بيزود الدم اللي رايح للبلمونري، فيخلي البلمونري يتاخر شويه. فالسبليتنج يقفل امتى؟ في الانسبيريشن، ويفتح امتى؟ في الاكسبيريشن. الاورتيك كومبوننت هو اللي اتاخر، والبلمونري كومبوننت اتاخر شويه during the respiration وجي بدري شويه during expiration. It's a reverse splitting. ولو لاحظت كلمه reversed، هو معكوس، معكوس للسبليتنج regarding both البوزيشن اوف ذا كومبوننت، ان البلمونري كومبوننت جه بدري على الاورتيك كومبوننت، ده فيرست ريفيرس. وسكندري بقى العلاقه مع الريسبيريشن. العلاقه مع الريسبيريشن ان السبليتنج جيت closer during the inspiration widening during the expiration. ده ال narrow splitting with pulmonary hypertension accentuated pulmonary component. ده الفسيولوجيكال سبليتنج اللي احنا لسه شارحينه، ان السكند هارت ساوند يبقى appear as a one sound only during the expiration. during the expiration pulmonary component يتاخر. الفيكس سبليتنج ده بقى بيحصل في حالات ايه؟ اللي هي الوايت فيكس سبليتنج، ان البلمونري كومبوننت يتاخر على الاورتيك كومبوننت، بس مع الاكسبيريشن والانسبيريشن الاثنين ثابتين. يعني ما بيحصلش وايدنينج ولا كلوجر during the inspiration. ده بيحصل في ايه؟ في الانكمبليكيتد atrial septal defect. uncomplicated atrial septal defect. ليه بقى؟ السؤال ده دايما مشهور، هو ليه بيحصل وايت فيكس سبليتنج في الاي اس دي؟ الاجابه لازم تبقى شقين، اولا ليه وايد، ثانيا ليه فيكسد. اولا ليه وايد، ثانيا ليه فيكسد. وايد ليه؟ لان الاتريال سيبتال ديفكت ده ديفكت في الاتريال سيبتم بيألاو شيفت اوف ذا بلاد من الليفت اتريم للرايت اتريم، فيبقى الدم اللي رايح للرايت فنتركل ازيد من الطبيعي ولا لا؟ اكيد ازيد، لانه جاي له شويه دم كمان من الليفت اتريم. حلو، ده كده ليه وايد. ليه وايد؟ عشان الدم اللي بيروح للرايت فنتركل is more than normal، لانه في شيفت اوف ذا بلاد من الليفت اتريم للرايت اتريم. طب ليه فيكسد؟ فيكسد لان الانسبيريشن بيزود الفينس ريتيرن فالشيفت يقل، والاكسبيريشن يقلل الفينس ريتيرن فالشيفت يزيد. يبقى كانك الشيفت اوف ذا بلاد من الليفت اتريم للرايت اتريم through the atrial septal defect compensating the changes في الفينس ريتيرن اللي بتحصل
during the inspiration or expiration. فيحصل ايه؟ يحصل planting of the effect of the inspiration and expiration on the splitting of the second heart sound، فيحصل white fixed split. ده الريفرس سبليتنج اللي احنا لسه قايلينه، ان السبليتنج يبقى باين اكتر during the expiration مش during the inspiration. وسببه مين؟ سببه ان الليفت فنتركل اتاخر، وده بيحصل بثلاث حاجات زي ما لسه قايلين: العضله بايظه ليفت فنتركل فيلير، السكه ساده ليفت فنتركل اوت فلو تراك اوبستراكشن، الكهرباء قطع ليفت باندل بريشر. كده احنا خلصنا الهارت ساوندز. نرجع تاني نريكاب. auscultation of the heart is auscultation of the first as heart sounds, additional sounds and murmur and rub. طيب الثيرد الاديشنال ساوند بقى. اول اديشنال ساوند بيحصل في اتنين ساوند a little bit common وممكن يتشافوا شويه، فعشان كده ياخدوا اللقب بتاع اس. يعني ايه؟ يعني الاديشنال ساوندز اللي مش واخدين لقب اس دول ما بيحصلوش في السيولوجيكال، فالثيرد هارت ساوند ده يحصل في السيولوجيكال. لو رجعنا بالفكر كده بسرعة، أنا بس هوريكم ال سوري الثيرد هارت ساوند. الاس 3 ثانية واحدة بس أنا